يا بعد العافية. ايش خير ايش تبي؟ وجعت قلوبنا وبس الله يستر. زين. يوم ثغر اللي ما بطل دلال، ايش عجب الحكاية من قوة الدم. يما يما المال ام من ضحكته يخاف. ووجه البيت قبل وجوهنا اصفر. الله. اذا مو كفك يلم بيتنا انتي. زين. تروح امه يحس ببيتهم بر. وعنك راح اسولف بالحكي الجاي. الله. بلكي الله على وصفك قلبي يقدر. الشمس شنو الشمس من مغرب تنام. فنها تقلد امه وليلة تسهر. وشنه القاع تفتر مرة باليوم وامه من الصبح لليل تفتر. الله. ركض قضت عمرها الهاد ذاك. هسه على النفس ما عاد تقدر. الله. ترى عليك المغذي توارد وياي. تقابلنا ومن اللي يبكي لك اكثر؟ الحرارة بالمغذى هاتنا عليك، الازرق لونه حط بروحنا اكثر. الله. يا هنيال البشر قبل ما دامت. وتجي للقبره مو هو اللي يجي. تجي له بنومته تبوسه وتغطيه، ترى بتابوت فشله يشيل بيه. الله. الوقفت لعمر يم عتبة الباب. يجي الباب القبر يوقف عليه. بعد يا اهل تقلش بيك تعبان. وتصعد له الدعاء تشوف. وبعد يا اهل تحل شيلتها الغروب ويحل باب السما الخاطر بشيله. نبض قلبه وقف من شدة الخوف. ورجعت النبض رجفات بيها. عمر تحضني ما دفعتني في اليوم. وهسه بكرسي ادفعها من الهي انطيها حيل الفال الحيل. صحة بلا يا ام ما اشتكي. الله. تحية.